وغادي نشوفوا معكم اليوم هاد الجليلبه هادي، جلابه اون كريب في الباج. خيطناها بالبلو، داك البلو فونسي كيبان هنا بحال بلو غوا مي راه بلو مارين، بلو فونسي. درناها بالطريزه باليد في الصدر، دخلنا مع هذا كولور اللي كيتواتاو اصلا مع الباج. شوفوا هاد الكارناج ديال لي كولور من داك الخضيضر، من لورانج مع داك البلو ومع الباج. صراحه جا الشكل ديالها زوين بزاف و... وجات مختلفه، كلها مخدومه حتى لتحت ب... بسفيفه والعقيدات اون بلو. صراحه جات حتى هي زوينه وجات فاشن. اختارينا اننا نديروا لها هاد الهديبات في لي مونش. شوفوا الشكل ديالهم كيفاش جا صراحه الشكل ديالهم زوين بزاف، انيقه. وكل ما كتحركي يديك كيبقاو كيتماشاو. دخلنا فيهم داك البلو. جا بدل ليها الشكل ديالها. اغلبيه ديال الناس كيدخلوا يا اما الغرونا يا اما المارون مع هاد اللون هذا، مي راه الباج كيتواتا مع بزاف ديال الالوان. شوفوا كي جا هنايا اون بلو، صراحه جا غزال. وبعد داك الهديبه حتى هي عطاتها واحد الشكل اللي هو مختلف، وتا هما داخلين فيهم داك الحجيرات في البلو. صراحه جات زوينه بزاف ومختلفه. يعني السيده اللي غادي تبغي تاخد هاد الجليلبه هادي غتختار يعني شي حاجه اللي هي انيقه ومتميزه. دونك غنمشيو دابا باش نشوفوا جليلبه الاخرى. جليلبه هادي جليلبه في الباج، بالنسبه للناس اللي تيبغيو يلبسوا جليلبات في الباج هكا. اللون والديغرادي ديالو كما كتشوفوا. دخلنا فيها المارون في العقيق، صراحه جات زوينه. بالنسبه للثوب هادي راها مبره. كتجي طايحه بزاف، ماشي ديك المبره. حيت المبره اللي فيها المبره ديال لاصوان، ماشي المبره العاديه اللي كتجي هكا سخونه. وبزاف ديال الناس كيبغيو جليلبات بحال هكا ديال المبره بالنسبه للعرايض، او لا الا كانت عندهم مناسبه خفيفه كيبغيو ما كيبغيوش يلبسوا شي حاجه ثقيله، كتجيهم جلابه. بصح جاتني خفيفه. كتكون جلابه حضوريه وهذا وخفيفه. وكما كتشوفوا الخدمه ديالها صراحه زوينه بزاف وسامبل. كما كتشوفوها خدمناها كلها بالضفيره حتى لتحت العقيدات. دخلنا فيها هذيك الزواقه ديال العقيق هنايا غير في الصدر. جات زوينه بزاف ومختلفه. يعني الشكل ديالها انيق. وتا بالنسبه للناس اللي كيبغيو يعني يخرجوا بحال هكا بجليلبات، عندها شي خريجه زويونه وهكا كتلبس هاد الجليلبه هادي حتى هي زوينه بزاف. يعني انسان باش يبدل. بزاف ديال الناس دابا عندهم ولاو كيديروا الكريب، يبدل من الشكل ديال الجلابه، ما يبقاش يلبس نفس الشكل ونفس لو تيم. دونك داكشي علاش حنا كنحاولوا ندخلوا بزاف ديال الاثواب، وكنحاولوا ندخلوا بزاف ديال الاختيارات ديال الزواقه اللي كتدخل في الثوب. يعني باش كتجي كل وحده مختلفه على الجليلبه الاخرى. دونك غنمشيو دابا ونشوفوا الجليلبه اللي من ورا هادي. هاد الجليلبه هادي جليلبه سامبل، خدمناها في الثوب ديال جوهره. هاد الثوب هذا كنت ديجا صورت لكم لا فيديو ديال هاد الثوب ديال جوهره اللي هي مزوقه. كنت قلت لكم كيجي في جليلبه غزال بزاف. شوفوا كيفاش كيطلع انيق وزوين، والتيسيو التكستور ديال الثوب اللوينات اللي فيه طايحه. غزالين. فيه اللوينات زوينين، يعني كل لون فيه يعني اللوينات اللي داخلين فيه زوينين بزاف. كنحاول انني نبين لكم داك السقلي ديال الجوهره. راه كما قلت لكم راه ما كيجيش معيق. انتما كتشوفوا داك لي غيي ما كيجيش معيق، وكيجي غزال انيق وخفيف. تقدر السيده ديرو جلابه بحال هكا وقفطان، ولا ديرها جلابه فوق جلابه، ولا جوست ديرها بحال هكا جليبه بوحديتها. هكا كتجي زوينه. فنه وخفيفه خفيفه بزاف كاع. يعني راه الثوب هذا هو بوحديتو شاكر راسو، ما تحتاج انه يدخل فيه شي حاجه ولا تدخل تجددي يعني تزيدي فيه شي حاجه. غير هو بوحديتو كيجي زوين وكيجي سامبل وصراحه انيق. انا صراحه من عشاق ديال الجوهره، كتعجبني بالنسبه للطاي بزاف. ديالو هنا هذه لاطاي ديالها فيها كتجي ال والاكس وحتى الدوبل اكس ال تجيها. حلوه زوينه بزاف. هانتوما كتشوفوا يعني كيجي طايح، واخا لبنى كتلبس ال، ولكن هانتوما طاحت على لاطاي ديالها كتبان. كتماركي لاطاي. صراحه غزاله بزاف.
يعني الشكل ديالها انيق ومختلفه وسامبل في نفس الوقت. دونك غادي نمشيو دابا ونشوفوا جليلبه الاخرى. شوفوا هاد الجليلبه هادي بهاد الطريزه هادي فيها لا كولار. هاد الكارناج ديال لا كولار كيتواتى بزاف بزاف مع هاد لو جون هذا، هاد لو جون فيرت صراحه زوينه كما كتشوفوها. فيها داك الطريزه في الصدر وفيها في لي مونش وهابطه كامله بالخدمه حتى لتحت بالعقيدات. حتى هي الشكل ديالها زوين وخدمناها اللون في اللون باش تبان هذيك الطريزه. فيها دي بيغ اللي هما ما كيبانوش بزاف حتى هما زوينين. نحاول نزومي لكم. شوفوا لا كولور كيفاش جاو فنين وانيقين صراحه بزاف بزاف غزالين جاو معاها صراحه. الزيتي الموف الكغونا هادو كلهم دا كولور اللي كيجيو ومع بعضياتهم جاو زوينين. تا داك لو توركوا صراحه زوين بزاف. بصح حتى اللوينات اللي فيهم زوين لا كولور اللي فيها. بالنسبه لا طاي هذه راها طاي اكس ال دوبل اكس ال حتى ل 3 اكس ال. وافيه عريضه زعما. وبالنسبه للثوب درناها في لولا مليفه لولا اللي كنت وريتكم من قبل. حتى هي زوينه بزاف كتجي وبارده وفي نفس الوقت كتجي طايحه ماشي داك المليفه اللي كتجي واقفه كتجي حتى هي طايحه بزاف. حتى هي كتجي في الفصاله مخزنيه زوينه كما كتشوفوها صراحه الخدمه ديالها غزاله بزاف انيقه. دونك غادي نمشيو دابا ونشوفوا جليلبه الاخرى. جليلبه بالطرز الفاسي. جليلبه خدمناها في الكريب. هاد الطرزات عجبت بزاف ديال الناس. حنا بغينا نبدلوا ليها الشكل ديالها درنا فيها واحد الخدمه ديال العقيق رقيقه جات مختلفه بزاف وجات انيقه صراحه عجبتني انا بزاف ملي كملات جات زوينه تبارك الله. وحتى الطرز كيعطي واحد الديكور اللي زوين. كيعطيه الشوفه سورتو بحال هكا الفاسي وتخدم باللون فونسي كيبدل الشكل ديال الجلابه ما كتبقاش سامبل. وهذه صراحه راه زوينه بالنسبه للناس اللي كيكونوا خدامين وكيبغيو يلبسوا جليلبات. كتكون مرتاحه في اللبسه. والكريب كما كنعرفوا راه كيجي طايح يعني السيده اللي غادي تلبسها ما غاديش تكون يعني ما مرتاحاش في الجليلبه. صراحه غزاله بزاف انيقه. تخدمات كلها بزيتي كما كتشوفوا. هذه درناها ماشي في صاله مخزنيه درناها هذه في صاله جوست. بالنسبه لاطاي هذه لاطاي ال والاكس ال. هانتوما كتشوفوا لبنى كتلبس ال وجاتها مزيانه. دونك حتى مولات الاكس ال راه كتجيها مزيانه صراحه زوينه بزاف وخفيفه وعاطيه واحد المنظر اللي هو مختلف. حنا في هاد لا فيديو هذا الشعار ديالنا هو انك تكوني مختلفه في الجليلبات. ودابا غادي نمشيو دابا باش نشوفوا الجلابه الاخرى. ورجعنا لكم بهاد الجليلبه هذه اللي في البلو جين. او لا كولور صراحه فنين جاو مع البلو جين. خدمناها كلها بهاد لو روج هذا. صراحه جات فنه بزاف وهاد لا كولور صراحه تواتاوب مع الجين جات مختلفه بزاف. هانتوما كتشوفوا داك لي ديتاي ديال الخياطه كلها في لو روج جات زوينه بزاف جات مختلفه صراحه. وهاد الطريزه حتى هي وبالنسبه للعقيدات درنا هاد لي بوطونيير حتى هما كيجيو زوينين كيبدلوا الشكل ديال الجلبه كتبان روميه غزاله بزاف صراحه زوينه بزاف كما كتشوفوها. جات غزاله وخفيفه ياك اللبنه خفيفه بزاف الثوب ديالها خفيف ماشي الجلال كلهم ما كتحسيش ماشي تقال. سورتو هذه واخا الطريزه اللي فيها ولكن راه جات غزاله خفيفه ما فيهاش لي بيرل. البلو جين كيجي زوين سورتو مع الحمر جات انيقه بزاف بس كتحمق صراحه. وتا داك لو جون وهذا فيها يعني اختيارات ديال الالوان بالنسبه للسيدات اللي كيديروا الفولاغ راه كاين ممكن ديرها غير في لو روج ممكن ديرها في البلو. ولكن هاد اللوينات عطاها صراحه بزاف تبدلات عطا واحد الشكل الجليلبه زوينه. كيجيو مع هاد البلو هذا. نتوما كتشوفوا كيفاش جات غزاله بزاف.
الخدمه، جات في القوب وجات في جات هكا خفيفه، ما درناش ليها شي حاجه اللي هي شارجي باش حيت فيها الطرزه باش ما تجيش عاود بزاف شارجي. جات زوينه. وجينا دابا بهاد الجليلبه هادي، جليلبه في الزيتي، لا كولور ديالها ما كيبانش مزيان، زيتي فونسي، وفيه صراحه هاد الطريزات هادو اللي كتشوفوهم كاينين هنا زوينين. ما درناش فيها العقيدات، درنا فيها لي بوطونيير باش تجي روميه، يجي الستيل ديالها رومي. درنا فيها داك لابوند في لي مونش. لا كولور اللي داخله في الطرز هي اللي درنا فيها لابوند وغلفنا بها القب. نتوما تشوفوا كيجي جا داك غادي ديال الزيتي صراحه داك لو فيغ او جا صراحه زوين بزاف. وهذا الشكل هذا كيجي انيق بزاف. وهاد الطريزه ديال الفاسي كتجي فنه، كتجي غزاله بزاف، وفيها واحد شويه ديال لي بيرل. نتوما كتشوفوا حتى لي كولور اللي داخلين في هاد دابا كيبان لا كولور ديالو مزيان. حتى اللوين اللي دخلنا في هذيك الطريزات فيهم الغوج وفيهم الزيتي وفيهم داك لو فيغ باستيل صراحه زوين. وداك الشويشات اللي درنا نيت في ليمونش حتى هما جاو زوينين بزاف صراحه، جات كلها انيقه والشكل ديالها مختلف سبور. بالنسبه للناس بزاف كيقولوا لي كنبغي نلبس هاد الجليلبات هادو مع لي سبادغي، كيبغيو زعما هادو ولكن هاد لو ستيل هذا كيجي سبور، كيجي زوين بزاف وخفيفه. ديال ديما صراحه هاد الجليلبه هادي ديال ديما. راه مازال ان شاء الله غادي نحط لكم واحد لا فيديو فيها جليلبات بالقفيطنات ديالهم، هذوك غيكونوا خاصين بعيد الفطر، ولا بالنسبه للجليلبات اللي كيبغيو هكا ديال العرايد وديال الحضور، شي حاجه واعره وشي حاجه يعني انيقه ومتميزه. غادي تشوفوا كاع لي ستيل اللي درنا. هاد الجليلبه هادي في الباج خدمناها اون كريب كما كتشوفوا، درنا لها العقيدات هابطين حتى لتحت دو كولور، وكذلك الدرياص وكما كتشوفوا حتى هو راه فيه دو كولور صراحه جا زوين بزاف. خدمه بالطفيره هابطه لتحت، فيها هاد الطريزه هادي في الباج والغرينا. شوفوا كي جات صراحه هاد الشكل ديالها كلها بيرلي، فيها لي بايات وفيها كذلك المهرس. نفس الرشمه درناها في المونش، جات غير جهه واحده فيها المونش والصدر، جات عامره من جهه واحده، جات زوينه لا كولور ديالها غزاله بزاف، باج فونسي. والباج جا معاه الغرونا جا معاه زوين. جات غير شكل صراحه، الشكل ديالها جا كيحمق مع داك العقيدات جوج لوان، كتبان كيبان واحد لو شارم غزال. كتبان ستيلي وكتبان جات زوينه بزاف انيقه، والشكل ديالها صراحه مختلف بزاف. وبالنسبه للتيسير كما قلت لكم راه خدمناها اون كريب، والفصاله درناها الفصاله جوست ماشي فصاله مخزنيه. درنا صراحه الاختلاف بزاف ديال الجليبات درناهم في صاله مخزنيه وكذلك في صاله عاديه، وكل شكل يعني مختلف على الاخر. ف هاد لي ستيل هادو صراحه كيجيو زويونين وكيجيو خفيفين كما كنقولوا، تلبسيهم في بزاف ديال المناسبات وفي بزاف ديال الحاجات. صراحه جات انيقه بزاف وعجباتني.